سلام سلام سلام، السلام عليكم. ديما معكم محلات الامبراطور للاواني المنزلية اللي رانا في المعقوده فوق مخبر التحاليل تاع الفارابي. ديما نقول لكم مرحبا ومرحبا ومرحبا بكم عندنا، كل يوم جديد وكل يوم l'affaire. خوتنا partagez لنا، طلعوا لنا شوية في ال live خوتي، يطلعوا معنا شوية الخوت. راح نعطيكم الخريده اللي دخلت اليوم ان شاء الله. كثروا لنا ال partage خوتنا، كثروا لنا ال partage كيما يقول لك راه كل الخير كاين ان شاء الله. طلعوا لنا شوية خاوتي، كثروا لنا شوية ال partage. ال chariot تاعي الجدات والعمات والخالات راه متوفر في الحاجة تاع الترك، حاجة importation، خدمة finition ما شاء الله. ال chariot جبنا لكم في الحاجة المليحه خاوتنا تاع l'importation. طلعونا شوية في ال live خاوتي، كثروا ال partage كثروا ال partage كثروا ال partage خاوتنا. الريشة مازالوا لنا الحبات الاخرين، الريشة تاع الديكور قعدوا لنا الحبات الاخرين ب150,000 خاوتنا، وعندنا في الصغيرة 55,000. صغيرة قعدوا لنا بالك فيها زوج حبات ولا ثلاثة الاخرين خاوتي. ثاني هذه ثاني ما شاء الله مشات fort. ريشه تاع الديكور هذه بسعر 55,000، فيها à peu près واحد 70 هكذاك 70 سنتيم. وعندنا هذه الكبيرة فيها متر و30. voilà كثرونا برك ال partage خاوتي. ال chariot ثاني راه متوفر فيه quatre couleurs، حاجة تاع الترك، حاجة ما شاء الله. شوف خدمة finition ربي يبارك. زيد وجبنا لكم هذا couvert تاع المخدة خوتنا، هذا راه double face، ها منا ومنا. ها عبد الملك والله غير لاباس، شركته خيرا الحمد لله، الله يحفظك عايشك. هذا couvert تاع المخدة ب les marques تاع الحلوى بالكيندار، كاين هذه، كاين في البابلي، وعندنا في هذه. هذا خاوتنا راه يجي double face، ها منا ومنا. ها ها فيه les couleurs ما شاء الله. كيما هذا ثاني هايل هذا. thank you. هاي خاوتنا هذا couvert تاعنا مخده double face منا ومنا خاوتي. ها السعر تاعها 20,000. هذه خاوتنا راهي كانت دير 27,000 جملة، qualité ما شاء الله. ها هذا ديكور باهي وربي يبارك. قول لنا les prix تاع les services قهوة ولا حليب؟ قهوة ولا حليب؟ وين prix تحوسي؟ دوك نعت لكم à peu près les services كيما يقول لك القهوة ولا حليب اللي متوفرين، واللي يعجبك ديري عليه capture، ابعثي لنا في la page نعطيوك السعر تاعو ان شاء الله. عندنا في الموديل هذا ها قهوة وحليب، كاين في الموديل هذا، هذا ثاني راه قهوة وحليب خاوتنا. ها في الفيرساس. هذا قهوي عندنا في ال noir تاعو. ها كيف الموديل هذا، ها قهوة حليب ثاني. Biochimie اللي يعجبك ديري عليه capture، بعثي لنا la page برك نعطيوك السعر تاعو. كما يقول لك احترام للتجار الاخرين. شنو السعر هايل يعني، متحيريش راك. عندك هذا في ال doré، كاين هذا ال blanc بال doré، عندنا هذا ثاني في الحطه. ها يجي في السامبولي، يجي في القوة، يجي السلطاس تاعو في الحطب. عندنا هذا ها ثاني هايل، هذا ثاني. كاين هذا قهوة وحليب وتاي، عندك هذا قهوة وحليب، عندك هذا قهوة وحده multicouleur، هذا دار 270,000. عندنا هذا تاي وحده ولا قهوة وحده، كيما تحبي ديريه ديريه. ها عندك هذا قهوة وحده، هذا قهوة وحده، وهذا قهوة وحده، وهذا ها وراه ال noir تاعو. هكذا خاوتنا، زيدوا بارطاجيو لنا برك، طلعوا لنا شوية في ال live، زيدوا يطلعوا معنا شوية الخوت. وترموز، ترموز كاين ثاني، هاي خيري واختاري، كاينه هذه، كاينه هكذا. هذا في الموديل كيما يقول لك راه فوق ال 1500، فوق 1.5 مليون. هذا عندك هذا تحت 750. كاين موديل هذا، وعندنا في الموديل هذا فيها ال noir وال blanc، كاين الموديل هذا، وعندنا في الموديل هذا ها. وكاينين هذو خاوتنا راه ب 200,000 للحبه، 200,000 هكذا، 200,000 للحبه. خيري واختاري عند الامبراطور راهي كاين جميع الاسعار، الزويلي يشري واللي normal يشري واللي لاباس به يشري. هاي زيد زيد زيد، نعتنا لكم ال chariot، نعتنا لكم couvert تاع المخدة صح. زدنا جبنا لكم هذا تاع العيد كبير. دوك كاين الشوايه هذه خالتي حجم كبير، وكاين الحجم اللي اكثر منها. هاي هذه تاع l'importation خاوتنا، هذه راه هي importation. زيد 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 زيد. دخلت ثاني البومبا هذه، هاي بومبا قال لك للكبش. هاي حاجة ثاني في المليحه يعني في ال qualité خاوتنا. كاين البومبا، جبنا لكم ثاني لماس، كاين هذا تاع الخبز، وعندنا هذا في الموديل هذا لماس خاوتنا. راه عندنا بزاف les modèles، هذو كامل ملاح للعيد. كاين في ال doré هذا تاع سليخه. زيد عندك هذا ثاني، ها كاين هذا تاع الحطب، كاين هذا ثاني تاع الحطب. خاوتنا كثروا لنا ال partage بركة، طلعوا لنا شوية في ال live. عندنا هذا اللي تجي القبضة تاعو ثاني في البلاستيك. ها هذه السلعة كامل راهي مقرافيه خاوتنا، هذه راهي حاجة كيما يقول لك في الحاجة المليحه. شو الله يبارك، هذا تاع ذبيحة هايل. ها ثاني خاوتي راه مقرافي كما يقول لك حاجة ما شاء الله. زيد وعندنا هذو، ها ثاني هذا راه مقرافي خاوتنا. هذا كاين هكذا صغير وكاين اللي شوي اكثر منه. عندك هذا، ها شو ثاني، الله يبارك. زيد عندك المضايه، عندنا هذه هاي، وكاينه هذه، وعندنا في الصغيرة هاي المضايه ثاني رانا وفرناها لكم. سلعه كامل راهي تاليت خاوتنا. عندك الحبل ها des couleurs les modèles على بعضها، خير واختار. عندك الكروشي والله يلا، عندك هاو الكروشي كرشي وعلق الخروف، علق منه من. زيد الشاقور خاوتنا ثاني راه كامل سلعه مقرافيه. هاي شو الله يبارك، يبريكي لمري الله يبارك ما شاء الله. شوف المضايا كاينه ب50 وكاينه ب35. شو الله يبارك. هذا زين. وجبنا لكم الشوايه عندنا فيها deux modèles. كاين الحجم هذا خاوتي ها وكاين في الحجم هذا، وعندنا الحجم الكبير تاعها ها. ان شاء الله يبارك. ثاني سلعه لوزي، سلعه في الطوب كيما يقول لك تعيد ورحيه مبولهين. قال لك عند الامبراطور السلعة والسومه والحمل كرومه. شوية عندنا هكذا صغيرة وعندنا الكبيرة تاعها خاوتي. نزيد زيد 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 زيد، راح نعطيكم ثاني l'affaire هذه كامل دوكا راكم تحقوها. ها 5 pièces هذه باسينه ب55,000، 55,000. شوف تدي كيما هذه كبيرة خلاص، وبعد هذه، وبعد زيد هذه، وبعد زيدك هذه، وبعد نزيدك هذه. 5 كيما هذو للعيد 55,000. ها راه نروح زيد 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 يا بو زيد، زيد يا بو زيد. طابسيلين كاساب لي مينارك 25. ارحي دوز ارحي. زيد عندك هادو تاع البربوشه تاع ال deuxième jour، هذا تاع العيد، هذا طابسي بربوشه 50 mille برك، 50,000 طابسي تاع البربوشه. خير واختار عند عمك المختار. ها يا خوتي. زيد عندك تاع الشربة ها 40,000، 40 mille برك، 40 mille. زيد زيد ها la couleur الاخرى خوتنا تاع ال chariot. يوسف حاشيشي وعليكم السلام، مرحبا بك، مرحبا بك اخونا. هاي يا خوتنا، وهاي لكم السلعة، كاين كل الخير. مرحبا بكم عندنا عند الامبراطور. رانا خوتي في المعبوده فوق مخبر التحاليل تاع الفارابي، امام طبيب كعبش، فوق مخبر التحاليل تاع الفارابي خوتي. مرحبا بكم. الطابونه ثاني، الناس اللي تحب الطيب متعبيش روحك راهي متوفرة. هاي ليك، هاي خوتنا، ما بقالنا غير نقول لكم بارك الله فيكم، يعطيكم الصحة وكثر خيركم، ومرحبا بكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته خوتي.